صرات حادثه كنت جبت لكم عليها وقلت لكم باغي نكمل لكم عليها بالتفاصيل وبالملف اللي متواجد عندي. الملف يعود لضابط، سمعوني مليح، حطوا معايا بالكم لانها شيء مهم جدا بالنسبه للبوليسيه، بالنسبه لخاوتنا في الصحراء، وبالنسبه للجزائريين عامه، وبالنسبه للمراقبين الدوليين اللي تخدع فيهم العصابه. لانكم دائما تحبوني نصعدكم شويه، ساعه نهود تحت ومن بعد نطلع لكم من برا فوق شويه. المراقبين الدوليين ولي الشعب الجزائري ولي الشرطه لا بوليس ولي ما يسمى بمكافحه المخدرات، سواء في الشمال او في الجنوب. الشمال الجزائري يختلف عن الجنوب الجزائري، لان في الجنوب الجزائري كاين تلقى 3 ولا 4 عروش ولا اعيان ولا اللي حاكمين السوق، يعني كاين دوله في دوله. هما بروحهم دوله، هما اللي يكتبوا للقاضي كاع واش يقول في المحاكمات، يعني دوله دايرين دوله، لان كبار البارونات تاع التهريب، سواء تهريب الاسلحه، سواء تهريب الذهب، سواء تهريب المخدرات، سواء تهريب اي شيء اللي يهرب، ونتكلم عن الامور الكبيره، مش يهرب السكر والزيت والخضار، لا، اللي التهريبات او التهريب الدولي، اللي الممنوعات الدوليه على المستوى الدولي. ففي الصحراء تصيب كبار البارونات مسيطرين على كل شيء، كلش. روحوا لتمرست، نعطيكم واحد الاستوار، واحد القصه تاع ربما هذا السيد ربما ما يعرفنيش، او ربما كان يعرفني اترافير لي ريزو سوسيو، ممكن كما راهم يعرفوني ويتابعوني كل الشرطه في الجزائر، او كل العناصر الاجهزه الامنيه والعسكر وكلش لما يتابعوا يعرفوا واش نحط. ممكن يعرفني ممكن ما يعرفنيش، فربما هذا السيد دعا ربي باش نكون في التبع هذا الملف اللي راه فيه هو ربما هو لا يعلم انني في تلك المرحله انا اصلا كنت نتابع في هذه القضيه، ولكن بعض دي فوا وين ديكلاري القضايا اللي كتبع فيهم، دي فوا ما ديكلاريش القضايا اللي راك تتبع فيهم، داخله في سريه التحقيق يا جدك. في تمرست كان واحد الضابط يسكن، هو جاي من الجي سونتر، جابوه جديد في عمره 31 32 سنه، جديد ماهوش نال شهادات في مكافحه المخدرات من شاطوناف، جابوه يخدم جديد مباشره الى تمرست، الى وكر كبار البارونات، داوه العشب وسلسل يخدم في عمره 31 سنه. الضابط اسمه خافير الجيلاني، ادخل الى تمرست، وعلى بالي جماعه تمرست راهم هنا مبروشين بهم باروناتهم بالشيف سيرتي الولايه تاعهم، بالناس كاع اللي امبليكي في هذا لافير، والناس كاع اللي امبليكي في هذا الريزو، في هذه الشبكه. المهم هو يسكن في اجي سونتر، جابوه يخدم جديد في تمرست، جا ماهوش عارف كيفاش تمشي الحالات، وبين خاوتنا اصحاب تمرست ربما يخبروكم، ربما خاوتنا اصحاب تمرست يخبروكم كيفاش يتمشوا وكيفاش يخدموا جماعه التهريب الدولي. ابدا دار دو زافير، طيح دو زافير تما، تعزط له حاجه خفيفه، افير نورمال تاع بالك تاع 40 ولا 50 كيلو تعزط له ولا حاجه كيما هكاك. المهم دار دو زافير ناجحين، تري بيان. ناس ربما دي ما همش مربوطين اللي طيحهم بكبار بارونات ولا، المهم مشات له. يجيه مكالمه تليفون من عند الزميل تاعو اللي راهو معاه دروك في الحبس، يجيه مكالمه من عند الزميل تاعو العيد اللي فات، قبل العيد بيومين، ماشي هذا اللي قبله بيومين، تجيه مكالمه انه بناء على معلومات وتحريات، طبعا هما لا بوليس تجيهم ديزانفورماسيون، تجيهم دي زيكو، باللي كاين شحنه تاع مخدرات راهي فايته في سياره من نوع اكسنت. اوكي، باش
يطيحوها. بما انه كان باقي يومين للعيد، السيد حاول كيفاش يتصل بوكيل الجمهوريه باش يدير ريكيزيسيون تسخيره، ما فيهاش، ما كاش. المهم رفد السياره تاعو، مبغاش يراطي القضيه هذه، رفد السياره ودا معاه زوج اعوان تاع شرطه تاع بوليسيه، وراحوا البوزيسيون هذه وين راهي جايه حسب المعلومه اللي جابوها. ما كاين معلومات اللي يجيبوهم ثم سواء سيفيل او كاين معلومات اللي يجيبوهم جماعه الاستعلامات العامه اللي يرجي لي رونسينيمون جينيرو. روح حكموا السيد فلاغروندي بيه بالسلعه، والسياره فيها 150 مليون 150 مليون سنتيم مع السلعه تاع المخدرات. المهم جابه وجابوا السيد وراحوا به المخفر الشرطه الكوميساريه. السيد اللي جابوه واحد هرب لهم، الشوفير اللي كان يسوق هرب، وبقى اللي معاه المدعو جلولي. اللي معاه هو الوسيط، ديفو هما كيسروا يبعثوا السلعه، تلموا لي شاريين طركه، شاريين كل شيء، تمرصت في جيبهم، من رئيس المجلس تاع القضاء في جيبهم، للشيف دو جروب تاع الجدرميه في جيبهم، للشيف صوست تاع العسكر في جيبهم، للشيف ريجيون تاع العسكر في جيبهم، لي بروكيرور، للكوميسار برينسيبال، كل شيء في جيبهم. فدي فوا هما يرسلوا الشوفير اللي يسوق الطوموبيل يوصل السلعه هذيك من مكان لمكان، ويرسلوا معاه الوسيط اللي هو يكون متكلف ما بين البارون وما بين الشاري او اللي راه راحت له السلعه. هذا السيد يسموه جلولي. الشوفير نزل وهرب لهم. جلولي حكمه، جابوه للكوميساريه، هو والمبلغ المضبوط معاه 150 مليون سنتيم، ومعاه الكميه المعتبره من ماده او من سموم المخدرات. المهم كي جابوا هذا جلولي عنفوه داخل الكوميساريه باش يجبدوا من عنده معلومات، وبما انه ضبط بالجرم المشهود، ضبط بالسلعه الداخل، فباش يحكي لهم وين راه صاحبه وشكون هو اللي كان معاه شوفير وهرب وغيرها. ليتفاجأ هذا الضابط اللي اسمه خثير الجيلاني اللي قام بالعمليه بان الكوميسار المدعو رؤوف، بالمناسبه رؤوف على بالي حتى وين راك دروك، راك في تيزوزو، دونك زيدنا الحقيقه كي تيزوزو قصاش راسك. نرجعوا رؤوف راه في تمرست، نرجعوا عنده راه في تمرست رؤوف، كوميسار رؤوف. واش يدير هذا الكوميسار رؤوف بعد طبعا التليفون والاوامر اللي جاتو ليقوم باخلاء سبيل المضبوط بشحنه المخدرات وبالمبلغ تاع 150 مليون. سرحوا طنقوا، قال له روح طنقوه. دونك لوفيسي خلع، لوفيسي راه يقارع للتعزيزات الامنيه باش يخرجوا يروحوا يجيبوا السيد له في حاله فرار. ففاجئوه باللي راهم يطلقوا، فالسيد اللي قبضوه بالزطله ما فهموا ترن، ما فهماش. اروح معاكم حبه في الله في القضيه. هكا راكم معايا هنا جماعه تمرس باش نكشف لكم البازقه قدام شوكركم، تاع الفوق في العاصمه، باش يعرفوا كاع الملف كيفاش راه يدور. وجماعه ثلاثه تاع البوليسيه اللي خبطتهم بالمؤبد، رقدتوا عليهم بالمؤبد. المهم هذا كيطلقوا هذا الجيلاني يروح يجري يروح يدير سيرتيفيكا باللي عنفوه وكلش. قضيه دراهم، الطبيب دراهم والسبيطار دراهم والكوميساريه دراهم ودار الشرع دراهم وكلش دراهم. يروح يجي فيها شهاده طبيه زط، فتم تفعيل هذيك الشهاده في اقصى سرعه توت سويت. بعدها عيطوا له فيسي من دارو، ساكن هو والزوجه تاعو في تمراست، يعيطوا له فيسي
ارواح انا محتاجينك. جا عندهم دخل الكوميساريه اللي خدام فيها نورمال عادي، خدام في الكوميساريه، مينوطاوه تو سويت قال بعد ما تمينوطا عيطوا للزوجه تاعو، قال لها جيبي لنا لاتوني والصوالح تاعها، وهو هضر معاها في التليفون، هو هضر معاها قال لها جيبي لنا لاتوني وجيبي لنا السلاح لا فد الاخر كاع صوالح جيبهم روحي الكوميساريه. جابتهم وجات الكوميساريه، فقالوا لها راك ماريتي مع التجريد من السلاح والبدله الرسميه. او شي كاين ريح كيما راك. شدوه يومين ثم عندهم. نهار العيد كبير كان في الحبس تاع عين صالح، ادوه للحبس رفقته زوج اصحابه. المهم حطوا له شكوى لداخل، واش فيها هاد الشكوى اللي فعلوها مباشره بعد استلامها تو تسويت، لان كلش تما قضايا تاع بارونات. قالوا لها ليا زدت نهار في تمراست او لك وجهنا، ولو كان ما تجيبش فيها المؤبد انت واصحابك هاولك. يديروا له التهم اللي دوك نوريها لكم في الملف: تهمة الضرب والتعنيف، وعدم تهمة عدم إبلاغ وكيل الجمهورية، السطو على مبلغ مالي، الدراهم داروا لها ديتور لهم تم دوروها دار كلش في الاخر باللي ما هما الدراهم ما خاصهمش 150 مليون سريان، هما بغاو يديروا هذيك القضيه تاع بالاخر باللي الشكوى مبنيه على سطو على مبلغ مالي. لكن في الملف القضائي ما ذكروش نهائيا كلمه المخدرات. ضبط شحنه المخدرات ما كاش نهائيا. دقيقه خوتي، هذه دوك نطلع لكم تاع الملف تاع اللي وصلنا من مصادرنا الخاصه. الشرطي الاول الضابط اسمه خطير الجلالي، الاعوان اللي معاه اثنين كرميش محمد عبد الوكيل، والثالث تزيري محمد رفيق. وهذه التهم اللي حطوها: جنايه تكوين جماعه اشرار. هذا السيد روح جاب حكم السيد في لاكروندي اللي بالزطله وجابها للكوميساريه. لما لا سمع واش صرا يا البوليسي، سمع واش صرا للزميل تاعك، اسمع اذا بقي في الجزائر ربما واحد ولا زوج ولا ثلاثه ولا 10 ولا 100 واحد عون ولا ضابط ولا في الشرطه في مكافحه المخدرات او فيما يسمى بمكافحه المخدرات او عنده ضمير، فيعرف ماذا حل بالزميل تاعهم. مانيش نحرض، ولكن هذه حقائق. نتحدى المخابرات او القياده في الدي جي اس ام ولا في الدياراش ولا في غيرها انهم يخرجوا بعكس ما اقول، بل يغمضوا لك عينيك ضربه واحده. المهم واش داروا لهذا صاحبكم؟ جنايه تكوين جماعه اشرار بغرض الاعداد لجنايه، جنايه السرقه المقترنه بحمل اسلحه ظاهره، جنايه السرقه المقترنه بتوافر ظروف العنف، بظروف العنف الليل، التعدد واستحضار مركبه لجميع المتهمين، وكذا جنحه اساءه استغلال الوظيفه للمتهمين. شكون هما المتهمين في القضيه؟ استغلال الوظيفه للمتهمين خطير الجلالي، كرميش محمد عبد الوكيل، وتزيري محمد رفيق. نرجعوا للحيثيات تاع القضيه. تتحول العمليه من عمليه احباط تهريب مخدرات على الشريط الحدودي في تمراست الى جنايه او جنحه الى تهمه تاع الضرب والتعنيف والسطو وعدم الاستعانه عدم ما تصلوش عدم ما تصلوش بوكيل الجمهوريه. علاش داير لهم تاع الاتصال؟ لان لابد تكون كاين عمليه تدخل دي فوا بلا ريكيزيسيون تاع بروكيرور. كي تكون دوك انت كي راك تلقى لاكسيون قدامك، بوليسي يلقى اكسيون قدامه تاع واحد يقتل في واحد ولا واحد يعيط للبروكيرور يقول له اعطيني ريكيزيسيون، باقا اعطيني ريكيزيسيون باسكو واحد قتل في واحد لازم نشده ولا نعتقله، ولا يشوف واحد قدامه فويت قنطار تاع زطله قدام عينه هكا بوليسي راه خدام،
وشاف واحد مفوت كونطا تاع زطله لازم يعيط البروكيرور وقتاش يعيط له وقتاش يرد عليه وقتاش كذا تكون طفرت. ما لهنا قعدوا خاصه في المحاكمه تاعه يركزوا له ويركزوا ويعاودوا على اساءه في استخدام الوظيفه ولا استعمال الوظيفه باش يبينوا او باش ياكدوا ويركزوا علاش ما عايش البروكيرور. خاطر البروكيرور هو اصلا كان شاك باللي يكون فيها جماعه داخلين في هذا الريزو. هو اصلا مين جا قبل دوك نعاود نرجع لكم شويه. هو اصلا مين جابوه جديد تمرست هذا خطير الجلالي سمع واحد لافير بلي يافي ان اوفيسي ديجا كان ثم واحد ضابط على بوليس في نفس مكافحه المخدرات كان في الحبس. علاش؟ لانه داخل في واحد الشبكه تاع تهريب الذهب وحكموا عنده كميه معتبره من الذهب. قبضوا عنده لانقوات ولانقويات، لانقو فيه كل لانقو فيه كيلو، قبضوا لانقوات تاع الذهب لان هذيك المنطقه معروفه بالتنقيب عن الذهب. فقبضوا عنده لانقوات تاع الذهب. هذا الاوفيسي خطوه ب 20 عام. هذا الاوفيسي كي ضربوه ب 20 عام كسر شرع. بعد ما كسر شرع ودور مع الجماعه والريزو اللي تما طلقوه براءه. المشكله ماهيش في البراءه ولا في الحبس ولا في 20 عام. المشكله ان هذا الاوفيسي كي جا سمع بلافير وقعد ينبش عليها في الكوميساريه اللي خدام فيها باسكو اللي كان قبله كان في نفس الكوميساريه وفي نفس المصلحه. كي قعد يحوس في القضيه لقى الذهب ما كاش في الارشيف كاع. في الارشيف قاعد يحوس وين راهي الشحنه اسكو دفعوها الخزينه ما كاش نهائيا كلمه الذهب. هما ديجا شافوه ينبش قال لك بلي هذا راه خطر وغادي يشكل علينا خطر سواء في هذا الكوميساريه ولا في هذا لاريجيون. هذا لازم يتإليمينا وتكمل حياته وتطفروها في ضربه. نفس الشيء بالنسبه للمخدرات في هذه القضيه. شحنه كبيره تاع مخدرات طفات ما كاش بما فيها الكوكايين. ما كاش في الملف لا المخدرات ولا مركزين في الملف هذا غير على ما عيطش الوكيل الجمهوريه عيط له ولا ما عيطلهش. وراهي السلعه تاع المخدرات اين اختفت؟ كاين زوج صوالح. يا رجعتوها للبارون اللي راكم خدامين عنده ما كنتش خدامين في جهاز الشرطه وانتم راكم خدامين مجرد خدامه ثم خماسه عند البارونات تاع المخدرات في تمراست. وكبار البارونات في تمراست ماشي بارونات اللي يجيب 10 قناطر و15 قنطار في التل ولا. كي نهضر لك على كبار البارونات راك تهضر على الاطنان تاع المخدرات اللي توزع في افريقيا. كبار البارونات اللي راهم لتحت. يا اما الشحنه هذه رجعت الى البارون تاع المخدرات يا اما الشحنه ادوها لابوليس وباعوها. مستبعد جدا باش يدوها لابوليس ويبيعوها وانما يردوها الى مالكها الاصلي لانهم خدامه عنده. هكذا باش نكونوا في الصوره. فقروا هذا السيد يتهناو منه هذا الضابط ويتخلصوا منه نهائيا ويكون عبره لكل من يعتبر او يكون عبره لكل من لا يعتبر. جابوه هو وجابوا معاه اثنين اللي في القضيه وشاهدين على لافير باش ما يخلوا لا شهاده برا ولا هم يحزنون. يرفدوه ويدوهم يحطوهم في السجن تاع عين صالح. كي وقفوه وبعد داروا له الايداع تقديم الى وكيل الجمهوريه. وكيل الجمهوريه دار له الايداع في الاخر باش بعدها راكم عارفين الجنايات يفوت الملف تاعه عند قاضي التحقيق. كان قاضي التحقيق اللي حقق 3 اشهر 4 اشهر في القضيه ومن بعد ممكن يكيف هو القضيه وبعد يبعثها لغرفه الاتهام ومن بعد هما يكيفوا القضيه مع الواقع. المهم يرفدوا رئيس المحكمه ثم يكلف ويعين قاضيه تاع تحقيق باش تستكلف بهذا الملف.
قضيه التحقيق هذه واش دير؟ النهار الاول خدمتها، جابت سمعت شافت عرفت واش كاين واش ما كاش، زادت دارت ليكسبيرتيز ميم تاع لي تليفون، دارت الخبره على التليفونات، جبدوا كاع لي ستينغ تاع تليفونات تاع لا بوليس في ثلاثه، جبدوا لهم كاع لي ستينغ مع من تواصلوا مع من هضروا مع من ما هضروش، الفايده داروا كاع لونكيت تاعهم في هذا الملف على هذا الملف، وزادوا قلت لهم جبدوا كاع لي ستينغ تاع تليفونات، كاع المكالمات مع من كاع هضروا، دارت خبره على الهواتف تاعهم، فخرجت الريزلتا ان ما عندهم حتى علاقه ب لا مخدرات ولا ما عندهم سيبه معيط لمرته ولا معيط لخوه ولا نسيبه ولا لعمه ولا لجده ولا لامه، هذا ما صار. نفس الشيء بالنسبه للشرطيين، الشرطي الثاني ينحدر من ولايه قسنطينه، ثاني في نفس المجال في مجال مكافحه المخدرات. الشرطي الثالث ينحدر من ولايه تمرست. ملا بعد 4 شهور من التحقيق عندها قضيه التحقيق، خرجت الريزلتا، قالت لهم وهما اصلا خبرتهم هما اون بيرسون هذا الشرطه، قالت لهم ما كان حتى مشكل، قالت لهم راه الملف فارغ ما فيه والو، خرجت الخبره ان الهواتف تاعكم ما عندكمش اتصالات، ما عندكم حتى حاجه، ما كاش حاجه اللي تورطكم. اوكي بعد هي طلعت الملف، تعاود طلعه لرئيس المحكمه. رئيس المحكمه الملف ما عجبهش، لان رئيس المحكمه دخل في الريزو، الشبكه هذه كيفاش داخل فيها، هو مغطي عليهم في الجانب القضائي، وشكاره خباطه. بارك الله فيك خويا صالح، وشكاره خباطه. نفس الشيء الكوميسار برينسيبال شيف سيرتي الولايه تاع تمرست، نفس الشيء لوكيل الجمهوريه، نفس الشيء الكوميسار رؤوف اللي في هذا الكوميساريه، نفس الشيء السيد جا صاب روحه في وكر عصابه، اوفيسي جاي يخدم لقى روحه في وكر عصابه الداخل. انا ما جاي ندافع عليه، ولكن قلت لكم النهار الاول، قلت لكم احنا ندافعوا على الحق. جابوا الملف تاعها عند قضيه التحقيق كما قلت لكم، واش قالت واش ما قالتش، وقالت باللي ما كان والو، رجعت لقات الملف الى رئيس المحكمه، ورئيس المحكمه ما عجبهاش الحال، قلعوا هذه القضيه نحاوها، وجابوا قضيه تحقيق واحده اخرى في نفس الملف. هذه القضيه تاع التحقيق الزوجه اللي حطوها على راس هذا الملف، فبعد 3 اشهر الاولى ضربت 4 اشهر، وهذه 3 اشهر 3 اشهر حقت في الملف وحقت، خرجت لها نفس النتيجه، دارت الاكسبرتيز تاع التليفون، دارت الخبره تاع، دارت التحقيقات، استعانت بالسي في تاع هذو، فاذا دارت كلش ما لقات مكان حتى شبهه في هذا الملف. 3 اشهر نفس الشيء، يجي رئيس المجلس نحيها، عاوش واش دار. في المره الثالثه عاودوا جابوا القضيه تاع التحقيق الاولى، راك تفرجي فيا مرحبا بك، جابوا قضيه التحقيق الاولى اللي نفسها كانت تقول لهم عندكم والو في القضيه، وعينوها على راس هذا الملف. واش دير القضيه هذه؟ لغمت لهم الدوسي سون بيتي، بعد ما خضعت لأوامر رئيس المجلس والبارونات والتيكي، وكم تعرفوا المحكمة تنجموا في إطار التحقيق أو التحقيقات اللي تديروها يا جماعة اللي راكم في الدليارجي وفي أي اختصاص في الجزائر، أو حتى دي جي اون بيرسون، دي جي اس ان مدير العام الأمن الوطني، نتحداك ها أنا مواطن بسيط، نتحداك تروح تحل ملف تحقيق في تمرست. هذا الملف او غيره في تمرست اللي فيه كبار البارونات اللي رزو اللي شادينهم الفوق، واللي يتعاملوا في التهريب الدولي مع دوله النيجر ودوله مالي وغيرها من الدول الافريقيه اللي داخل في تمرست. نتحداك تروح تقرب لهذا الملف او تفتحه او تسال، سواء في وزاره العدل او في المديريه العامه للامن الوطني، نتحداكم انكم تسالوا لماذا عينتم قضيه التحقيق الاولى طيله 4 اشهر، وبعد جبتوا قضيه واحده اخرى 3 اشهر، وبعد 3 اشهر رجعتوا قضيه التحقيق الاولى.
علاش نحيتوها القضيه تاع التحقيق الاولى في مده 3 اشهر بعد تعيين قضيه واحده اخرى، وعلاش عاودتوا رديتوا غير الاولى في هذا الملف تاع التحقيق؟ وما هي التناقضات اللي كانت بين التحقيق الاول والتحقيق الثاني؟ كيفاش في التحقيق الاول تقولوا باللي ما كان والو، كيفاش التحقيق الثاني تروحوا تردموا 3 تاع الناس، ضابط وزوج زواوله، زوج بوليسيه زواوله. لان لو كان واحد منهم من تجار المخدرات ولا مجموعه المخدرات، مع انه ليسوا متهمين بقضيه المخدرات نهائيا في الملف، لانكم في الملف ما ذكرتوش كلمه المخدرات نهائيا، تسترتوا عليها ضربه واحده لانكم عارفين الرنبه تنوض حلو. لماذا قلتوا لهم ما تجيبوش محامي او محاميه من خارج المنطقه، من خارج تمراست؟ قلت لهم روحوا شوفوا غير محامين هنا في تمراست، لانكم راكم عارفين باللي مكتفين كاع المحامين تاع تمراست واغلبهم خدامين عندكم، واغلبهم خدامين مع بارونه المخدرات في المنطقه. جات المحاكمه تاريخ الجلسه 21 جوان 2022 في 3 سمان من حيت شرعونا. القاضي تاع الجنايات اللي كانوا يشرعوا لهم من هم القضاة، التشكيله تاع القضاة، عندي كلش عليكم، ما يتكسروش صنكم، ما باش يشوفوكم سيادة. عندك الجومي عبد السلام رئيس الجلسه، بوجلال عبد القادر المستشار، وصوال مريم المستشار في التشكيله. والقاضي الاحتياطي هو قاوة فريد. القاضي في محاكمه الجنايات اللي كان حاضر في الجلسه الداخل هو الشيف سيرتي ولايه تاع تمراست، شيف سيرتي ولايه اون بيرسون كان حاضر في الجلسه. القاضي طرح 38 سؤال على المتهمين 3 في قضيه في هذه الجنايات، في هذه الدوره تاع الجنايات. اغلب الاسئله تدور وتحوم حول سوء استغلال الوظيفه، سوء استغلال الوظيفه والبروكيرور وما البروكيرور وما سقسوه وما حطوش القضيه تاع البروكيرور في الملف حتى يبقى البروكيرور بعيد على الانظار وما يبقاش طرف، سواء طرف مدني ولا طرف ولا كشاهد ولا في القضيه. سحبوه ضربه واحده، خلوه غير في سوء استغلال الوظيفه. طرحوا عليهم 38 سؤال. في محاكم الجنايات كي يدخلوا مور الاسئله ومور كذا، يدخلوا لغرفه المداوله باش يناقشوا هذيك الردود تاع الاسئله ما بين القضاة. هل قنعك السؤال الاول الجواب تاعه، هل قنعك السؤال الثاني الجواب تاعه، هكذا تجي المداوله اسئله واجوبه. في الاجوبه والاسئله اللي تطرح عليك يدخلوا الى القاعه باش يحكموا عليك ولا يعطوك يمدوا لك الحكم النهائي تاعك، فيناقشوا هذيك الاسئله اللي سالوك عليها القضاة مع المستشارين اللي راهم ثم اللي كانوا في الجلسه، ويشوفوا هل قنعك الجواب تاع السؤال الاول، قنعك الجواب تاع السؤال السابع، قنعك الجواب تاع السؤال 12، وهي رايحه 38 سؤال باش تناقش الردود تاعها. على الاقل اللي يقول لك 2 سوايع 3 سوايع على الاقل باش تناقشها في غرفه المداوله وتقدم موضوع. هما دخلوا المداوله قعدوا 21 دقيقه بالحساب، لان مصادرنا راهم معكم بارتو، والله نحسبوكم بالثانيه باش كي نعطوا المعلومه حتى انتم تعرفوا باللي معلومه حقيقيه وتعرفوا باللي تولوا تخافوا من جنابكم. من شغل هكا وازن، لا نعطيكم معلومات اللي بدقتها تعرفوا باللي اننا نعيش بينكم. المهم بعد ما دخلوا غرفه المداوله قعدوا 21 دقيقه في 38 سؤال، خرجوا مباشره مؤبد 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 في 3 مؤبد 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 3. كان حاضر ثم شيف سيرتي ولايه تاع تمراست، رئيس الامن لولايه تمراست. دار هذاك الاوفيسي وذ الجي سونتر اللي هبط ثم يخدم، اللي هبطوا يخدم ثم اوتوماتيكمون دهش صدمه ليه، صدمه للبوليسيه اللي معاه،
جايين قابضين جماعه تاع مخدرات، جايبينهم قضيه المخدرات اختفت من الملف، ما كاينش قضيه تاع مخدرات. انا خليني نقول يا جماعه احنا حكمناهم بالمخدرات، هما ما كاينش كاع قضيه المخدرات في الملف، دوروها لهم على ما سخستوش بروكيرور، دونك رفدوا عليهم بيربات بيربات بيربات. تعرف شنو كلمه بيربات؟ 33 عام الواحد، 33 عام، ماشي قال عامين. هذه سوء استغلال الوظيفه، سمعنا عام، سمعنا عام ونص، سمعنا عامين. الهامل داخل في افير تاع الكوكايين تاع سبق نطر في تاع الاخر اللي قال له باللي قال القايد صالح قال لها اللي يحارب الفساد يكون نظيف، راني شعلت بيناتهم وجاب دينا في مليون قضيه تصدوا على الاراضي والعقارات والالاف الهكتارات في وارن. امبراطوريه كونوها ولاد الهامل بنت الهامل بشهاده هذه العصابه. ما عطاوش بيربات يا محمد، السيد معيش بروكيور روحوا بيربات. صدمه دار عند هذاك الاوفيسي، دار عند كان مجمع ثم الاخر شاف سيره الولايه، دار عنده شاف فيه قال له هذا هو اللي يخدم البلاد، قال له تعطوه بيربات، اللي يجي يحارب المخدرات تعطوه بيربات. نرجع لكم للمفيد ان القضيه باش يعرفوا الناس اللي يتابع فينا والمختصين في شمال افريقيا والمراقبين والدول اللي تخدع فيها العصابه بمكافحه المخدرات، يخدعوا فيهم بمكافحه المخدرات ومحاربه المخدرات، ويخدعوا فيهم بمكافحه ومحاربه الارهاب، وهما الاثنان صنيعتهما في زوج، سواء التهريب الدولي للمخدرات بالرعايه الساميه لعناصر في النظام الجزائري اللي تحتمي بهم هذه البارونات، وحتى المكافحين والمحاربين ولا المكافحين لتهريب المخدرات يدمرهم في الاحباس. نعرفوا باللي العديد من الجماعه اللي يخدموا في مكافحه المخدرات اللي امبليكي في لي ريزو، هذه قلتها انا عندي شحال من مره، سواء في الشمال وفي كاين ناس، وانا دائما نستثني انهم ولاد فاميليا ما تنجحوش. هذه نقولها لكم من ولاد الفاميليا اللي راكم في اي دومان، في اي سلك من اسلاك الامن، والله ما تنجحوا. اللي يبغى يحارب الافات الاجتماعيه واللي يبغى يحارب المخدرات والله ما تنجح وتخلص عليك بيربات. باش نقولها لك منا مباشره، خاصه لا طحت في الجهه اللي فيها الرزوات كبار. هذه باش تديها من عندي مخيطه، باش يعرفوا هاد الناس ويعرف العالم ان الراعي الرسمي لتهريب المخدرات، التهريب الدولي للمخدرات والتهريب الدولي للاسلحه والتهريب الدولي للذهب ولكل شيء برعايه قضاة داخل الجزائر، برعاية رؤساء مجالس قضائية داخل الجزائر، برعاية ضباط سامون في الجيش والشرطة والدرك والمخابرات داخل الجزائر. هذه باش تعرفوا باللي في كولومبيا وما كاش كيما كاين عندنا، هذه باش تعرفوها مباشرة. وخير دليل هاولا قضية هذا الضابط اللي نسرد لكم فيها، قضية 3 أعوان تاع شرطة حاربوا المخدرات، حاولوا إجهاض عمليات لتهريب المخدرات، راحوا صابوا رواحهم بالسجن المؤبد، صابوا رواحهم بالسجن المؤبد. وهذه رسالة أخرى من طرف النظام ومن طرف العصابات والبارونات في تمرست وفي غيرها، أنهم ما يتحركوش إلا بإذن البروكيرور بعد ما يفتح الطريق طبعا، أو بعض ما يستخدموهم في صراع العصب ما بين البارونات على المخدرات. كاين بارونات اللي يتصارعوا في بعضهم، فجماعه من البارونات هي اللي تحرك القضاء وتحرك شرطه مكافحه المخدرات وتحرك الجيجيه تاع حراس الحدود وتحرك كامل هذه الاجهزه باش يطيحون بالعصابه الاخرى. اما باش يحاربوا المخدرات في الجنوب فانسى. هنا تبين لك باللي العصب تاع النظام الراعي الرسمي للتهريب الدولي للاسلحه والمخدرات في الجنوب الجزائري هي هذا العصب اللي تزود المرتزقه في مالي او في غير مالي، قطاع الطرق، بالاسلحه المهربه عن طريق الحدود الجزائريه. لو كان تهبطوا الى تمراست تشوفوا اسواق طبعا ما السوق تاع برا في الطريق، ولكن اسواق كما دور الزطله، السوق تاع الزطله والسوق السواق تاعهم في العالم تاعهم،
اسواق تاع اسلحه راسك يحبس. تسمع الناس تهضر غير بال 2000 3000 حبه تاع كلاش، تسمع هذا ما تسمع يهضروا ثم الداخل برعايه النظام وبرعايه المافيا اللي المختصه في هذا الميدان، والقضاء في جيوبها، الطرق مفتوحه، الكوميسار خاضع، الاوفيسي خاضع، الاعوان خاضعين، وكل شيء يسترزقوا وياكلوا من هذا الشيء.